بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة
لا يحزن الفزع يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب يوم نطوي السماء كطي السجل وعدا علينا إنا كنا يوم نطوي السماء كطي السجل يوم نطوي وعدا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها ولقد كتبنا بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم صدق الله